السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنشرح غسالة ال جي باب علوي أو فوق أوتوماتيك اللي هي 13 كيلو الموديل الجديد. أول حاجة الغسالة دي بيبقى فيها 8 برامج، بنضغط على كلمة بروجرام أو كلمة برامج. دي كده البرامج اللي موجودة معانا في الغسالة، بيبقوا حوالي 8 برامج. أول برنامج اللي هو البرنامج النورمال أو بتاع الملابس اليومية العادية أو الملابس البيضة. بعد كده عندي تاني برنامج بيبقى بتاع الحاجات الخفيفة أو الطرح أو العبايات. لشرح بقى الغسالة كامل هندوس على كلمة فيديو مصاحب، هنلاقيها موجودة في الفيديو. هندوس على كلمة فيديو مصاحب هيوصلني للشرح الكامل بتاع الغسالة. ما تنسوش بقى تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.